ضيعناش الفرصة ديال الاستقبال ديالنا ديال كوتون سبور. فزنا بثلاثة ديال النقاط اللي غتخلينا اننا يكون عندنا الامل كبير ان شاء الله، ولو انه باقي متبقي 5 ديال المباريات، 15 نقطة. خاصنا يعني في جميع المباريات نكونوا حاضرين يعني بدنيا، ذهنيا، تقنيا وتكتيكيا. لكن البداية يعني الاولى لما كتكون يعني ايجابية فاكيد كتفتح لك افاق على انك ان شاء الله تادي بشكل جيد. والان هذه النتيجة هذه ابتداء من اليوم الغد ان شاء الله فاللاعبين عندنا تدريب ان شاء الله، اللاعبين غادي يحضروا كلهم بمعنويات يعني مرتفعة، لانه فوز اليوم جدا مهم، وان شاء الله من خلاله غادي نستافدوا بالمعنويات المرتفعة ديال اللاعبين باش نمشيو ونبحثوا على فوز ان شاء الله في اسفي. السلام عليكم. شكرا.